أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان من الشيطان الرجيم الرجيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر حتى حتى زرتم زرتم المقابر المقابر كلا كلا سوف سوف تعلمون تعلمون ثم ثم كلا كلا سوف سوف تعلمون تعلمون كلا كلا لو تعلمون لو تعلمون علم اليقين علم اليقين لترون لترون الجحيم الجحيم ثم ثم لترونها لترونها عين اليقين عين اليقين ثم ثم لتسألن لتسألن يومئذ يومئذ عن النعيم عن النعيم أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان من الشيطان الرجيم الرجيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر حتى حتى زرتم زرتم المقابر المقابر كلا كلا سوف سوف تعلمون تعلمون ثم ثم كلا كلا سوف سوف تعلمون تعلمون كلا كلا لو تعلمون لو تعلمون علم اليقين علم اليقين لترون لترون الجحيم الجحيم ثم ثم لترونها لترونها عين اليقين عين اليقين ثم ثم لتسألن لتسألن يومئذ يومئذ عن النعيم عن النعيم أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان من الشيطان الرجيم الرجيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر حتى حتى زرتم زرتم المقابر المقابر كلا كلا سوف سوف تعلمون تعلمون ثم ثم كلا كلا سوف سوف تعلمون تعلمون كلا كلا لو تعلمون لو تعلمون
لو تعلمون لو تعلمون علم اليقين علم اليقين لترون لترون الجحيم الجحيم ثم ثم لترونها لترونها عين اليقين عين اليقين ثم ثم لتسألن لتسألن يومئذ يومئذ عن النعيم. عن النعيم. أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان من الشيطان الرجيم. الرجيم. بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر حتى حتى زرتم زرتم المقابر المقابر. كلا كلا سوف سوف تعلمون تعلمون. ثم ثم كلا كلا سوف سوف تعلمون تعلمون. كلا كلا لو تعلمون لو تعلمون علم اليقين علم اليقين لترون لترون الجحيم الجحيم ثم ثم لترونها لترونها عين اليقين عين اليقين ثم ثم لتسألن لتسألن يومئذ يومئذ عن النعيم. عن النعيم. أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان من الشيطان الرجيم. الرجيم. بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر حتى حتى زرتم زرتم المقابر المقابر. كلا كلا سوف سوف تعلمون تعلمون. ثم ثم كلا كلا سوف سوف تعلمون تعلمون. كلا كلا لو تعلمون لو تعلمون علم اليقين علم اليقين لترون لترون الجحيم الجحيم ثم ثم لترونها لترونها عين اليقين عين اليقين ثم ثم لتسألن لتسألن يومئذ يومئذ عن النعيم. عن